بالنسبة للنقابات، يعني نعلمكم باللي القانون يفرض على كل النقابات يعني قبل 31 مارس باش تصرح بما يسمى بالتمثيليات تاعها. النقابة اللي ما عندهاش 20% من التمثيليات ما عندهاش الحق باش تطالب وباش تناضل، تتفاوض. ولهذا في هذا الاسبوع غادي يخرج بيان يعني من عند يعني وزارة العمل باش تذكر هذه النقابات الشرعية عندهم حتى 31 مارس باش يعطونا يعني la preuve باللي عندهم تمثيلية 20%. لازم درنا لهم une application informatique، لازم يعطيني الاسم واللقب و la cotisation وين يخدم باش نعطي نقد احنا نستطيع باش ندقق في هذا الامر ونعطيه هذا. يفوت هذا الاجل 31 مارس، النقابات اللي ما تعطيش الدليل ما عندهاش الحق باش تنشط، وهذا قانون وهما ماضيين عليه في le statut تاعهم ويعرفوه كل النقابيين. هذه من ناحيه. اما بالنسبة لهذيك لجنة الاتصال المباشر، يعني كثر عليها